معايا سبحان الله العظيم هاد كرمة ساجد. السلام عليكم الاخوان ديالي، كي راكم؟ مزيان بخير؟ المهم الاخوان ديالي، في هذا الفيديو هذا كنشكركم كاملين، جميع الناس اللي دخلوا عندنا جدادين، وما نساوش حتى الناس قدامي. تحياتي لكم جميعا، وبغيتكم اي واحد شاف هذا الفيديو يشرفني بالمدينة ديالو في ال commentaire. الاخوان ديالي، في الفيديو هذا شفت واحد commentaire صراحة واللي عجبني، واحد السيد كتب لي، قال لي: شوف سبحان الله العظيم، ديك الذكر ملي مات مات ساجد. وانا الاخوان ديالي ملي رجعت شفت الفيديو، فعلا جبرت ديك الذكر مات ساجد. شوفوا معايا في الفيديو كيف مات. واخا كنت كنهزو في يدي هايدا، ذكر راسي سبحان الله العظيم. ونعاود لكم قصة ديك الذكر كيفاش تجا لعندي ديك الذكر، باش انا علاش عندي عزيز ديك الذكر سبحان الله العظيم. هذيك الذكر واحد النهار كنت يلاه جيت من الخدمة الاخوان ديالي، وطلقت الحميمات كيدوروا.